الرسالة الأخيرة للشناوي قبل مواجهة أوكلاند سيتي بساعات قليلة. الأهلي يتسلم البطاقة الدولية لنجمه القادم. حلقة جديدة ومعلومة جديدة مع برنامجكم أسرار وأخبار، إليكم كافة التفاصيل. ولكن قبل أي شيء، فضلا وليس أمرا، لا تنسى الاشتراك في القناة والإعجاب بالفيديو حتى يصلك كل ما هو جديد وحصري. قال محمد الشناوي كابتن الأهلي أن جميع عناصر الفريق جاهزون لمواجهة أوكلاند سيتي النيوزيلندي غدا الأربعاء في افتتاح مباريات بطولة كأس العالم للأندية التي تقام في المغرب. وأوضح في تصريحات للموقع الرسمي للأهلي أن الفريق يعيش حالة من التركيز الشديد منذ الوصول إلى المغرب، وكل مباراة لها حسابات خاصة بها، مؤكدا أن الفريق استعد بشكل جيد لمواجهة أوكلاند سيتي التي تحظى بأهمية كبيرة بالنسبة للجهاز الفني واللاعبين. وأشار الشناوي إلى أن الأهلي حظى باستقبال حافل ومميز من جانب الجماهير المغربية التي يكن لها كل الاحترام والتقدير، متوقعا من هذه الجماهير أن تدعم فريق الأهلي خلال المباراة. وشدد قائد الفريق على أن الأهلي يخوض منافسات كأس العالم للأندية بحثا عن إنجاز كبير بعدما حصد الميدالية البرونزية في آخر نسختين، مشددا على أن الطموحات كبيرة لدى الجميع بتحقيق نجاح أكبر مما سبق للفريق تحقيقه في المرات السابقة. ويلتقي الأهلي مع أوكلاند سيتي في 9 مساء الأربعاء بتوقيت القاهرة، ويخوض الفريق الأول لكرة القدم بالنادي الأهلي مرانو الختامي في تمام الساعة 12 ظهر اليوم الثلاثاء على ملعب ثانية الرمل باستاد تطوان بالمغرب، وذلك في إطار الاستعدادات لمواجهة فريق أوكلاند سيتي النيوزيلندي بطل أوكيانوسيا. الأهلي يتسلم بطاقة القندوسي، وبيان الكاف يبقي اللاعب مع منتخب الجزائر. تسلم النادي الأهلي خلال الساعات الماضية بطاقة الجزائري أحمد قندوسي لاعب الفريق الجديد الذي تم التعاقد معه مؤخرا لمدة 4 مواسم ونصف. ويقوم النادي الأهلي خلال الساعات الحالية بقيد القندوسي في قائمته المحلية والإفريقية، ولكن سيبقى اللاعب في الجزائر حتى يعود الأهلي من بطولة كأس العالم للأندية. إلى هنا تنتهي حلقاتنا، ونلتقي بإذن الله في حلقات قادمة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.